غادي نحاكمه الريشه. ايه ودي غادي ندير راهم يعيدوا مظهرنا صاحبي هادو والله. رب العالي غدوة عيد الحب، رب الكريم غدوة عيد الحب. هذيك صابرين بخير عليهم، اللي امي تلقاها نكون محسن نديرها cadeau. رباني. استحيتني bien صاحبي. خويا حسينها. استيكيها استيكيها عيد الحب راك فاهم خي. انا مشى طيحت لك 15000 هي. نافيغيت فيها تحسينه شابه دروك نشيلها cadeau عيد الحب راك فاهم، عيد الكذب. نافيغيت هذا ال cosmétique شوية يحصيلها ثم اللي نلعبها له كاوري. السلام عليكم. يزيد فضلك خويا، بارك الله فيك. ما شاء الله ما شاء الله. مرحبا بك، تفضل خويا. الله يسلمك صحيت. خصني حاجة لعيد الحب. عيد الحب كاين les cadeaux شابين pour femme. Bien sûr عيد الحب. Pour femme خويا. شحال داروا؟ كاين من 95 150 حاجة كاين سي كاين good girl. الله يبارك. هذيك اللي مليها شحال؟ وا coffret داير 180 حسب 180 بالمعاودة. الله يسلمك خويا، الله يسلمك. شنو هذه خويا؟ مشي طيحت لك 15000 هي. ها راه ليها ليها من جهة الكرسي وقدم ليها ليها. شوف شوف شوف. الو خويا الو الو. ها؟ السلام عليكم. السلام. كي دايرة؟ هادي واش كي دايرة هادي؟ مالك شكاية؟ هادي واحد دخل عندي دركا دالي nounours وهرب لي. ما تدريش يا اخي. اقسم بالله دخلها لي عيد الحب ما عيد الحب. لا اقسم بالله يا ودي انا ثاني غير صباح جا عندي حسن وهرب لي بكوبه بالطابليه. غادي نحاكمه الريشه. ايه ودي غادي ندير راهم يعيدوا مظهرنا صاحبي هادو والله. غندخلوا شي اللي نروح. غادي يدخل خويا. نافيغيت تحسينه، نافيغيت لها cadeau شباب. دروك خصني غير مركوب ياه ونعيشوا à la bien. يقول لك الجزائر ماشي مليحة ما فهمناش كاع، كو كاع يديروا كيفنا يعيشوا la belle vie. ديروا طو شابه ما شاء الله. نقفل على هذا ندير l'affaire. السلام عليكم. السلام خي، كي راك داير خويا؟ Ça va صحتكم bien لاباس؟ البيع البركة؟ اي ما داير بيع تشري خي شري. نشري ان شاء الله، ان شاء الله تبان حاجة مليحة. شحال راهم عاطينك؟ ما طوليش انا ما كنتش دايرها البيع، انا عاد كي جبتهم صافي خي تشوف خي شوف سولني. نضرب طلع انا نبغي نسيي خي. خاطش كون ما تجربش ما تعرفش. سقسي المجرب ما تسقسيش الطبيب. هذه في وقتها خويا كيندر. سبحان الله خي في وقتها والله، لا في وقتها. معليش نوض. بصح خويا artiste باينة بلي du sport. الله يبارك. تجري وكاع ولا غير اتغال؟ صح تما غير temps en temps فوتي. لا اللي قتول طون خويا. صابرين كي راكي؟ Ça va شوية؟ لاباس؟ طاشة تمرمرت اليوم على خاطرك. ياني نقول لك طاشة فوت. راك شباب راك محسن. حسنت عند واحد الكوافير الله يبارك، سيد امريكا. طاشة خلصته 300 الكوبا. 300. عندك الدراهم. الحمد لله الحمد لله. كي تشوفي هاد l'auto تاني شريتها جديدة، انا بشوية بشوية نطوروا في العلاقة ان شاء الله. ياه هاني جبت لك nounours، هذا جاي من l'Europe، هذا 150 اورو. هذا nounours هضروا عليه. هذه 150 اورو بلا taxe اللي داروها جديدة، طاشا راه مقيوم لي 400 اورو. انت مريض. هذاك تشوفي فيه صغير بصح غادي نضربوا عام انا وياك غادي يكبر. ها هو يكبر هذا بالوقت. ما بالكش بيها. عرفت كيفاش جبت لك؟ شو هذا؟ Kinder Surprise. انت مريض. شو هذا تزعق عليا؟ كيف زعق عليك؟ هادي جاية من la Suisse. جاية من la Suisse. جاية من la Suisse. جايب لي انا بيضة، انا شنو ندير بها هذيك؟ ما كاين قلقه، يا كي مقلقة صابرين، انا قاعد ندير هاد السؤال على خاطرك باش نفرحك، ياه انت ديري كيما هكاك. هادو الصوالح بعدا راك تهضر عليهم تعس فيهم، خويا كون ما تجيبليش الاورو انايا كاع ما نسمعش بيك. ياك واه اورو. منيتك انا جايب لي nounours وحبه بيض، انا نبغي اللي يجيب لي باكيطه تاع الاورو. هادي صابرين على الشيطان، البيض راه 2000 حبه، هادي Kinder Surprise، هادي كيندر سموها بال allemand، هذا 170 اورو بلا taxe. oui انا كي تلغي لها راني عاد نهضر. الرب العالي مبغاش تنوض. على الغيتيره على الغيتيره. اصبر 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 نفهمك. عندك دبزه عندك. يا تاع قبيلاتي هذا هو. يا خوتي الكذب والتبلعيط واكل عرق الناس طريقه كثيرة، الكذاب ينكشف.